everyone and welcome to my channel. I know غبرت، مي راكم عارفين الكونفينمون تغرزيط وحنا كانوا ديك الساعه يلاه بداو لنا القرايه عن بعد، سو جيتي ترو ستريسي مع القرايه. anyway كي دايرين؟ مبروك رمضانكم، مبروك عواشركم، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتو ان شاء الله يرفع علينا سيدي ربي هذا الوباء. الوغ كيف ما كتشوفوا اليوم حنا في الكوزينه، كي داير رمضان دي كوزينه دي لي غوسيت دي الشهيوات، وحنا المغرب معروفين بالشهيوات. اليوم غادي ندير معكم اون جورني افيك موا، شنو غنطيب الفطور وصافي. يعني داكشي اللي غنطيب معايا الفطور غادي نعطيكم لي غوسيت وندوزو نهار مجموعين. الوغ كيف كنقول لكم ديما، اون فوا ندخلو الكوزينه كاين مش عارفه جو بونس ناقصاني شي حاجه بيان سير بزاف باش تحافظوا على حوايجنا. anyway الوغ اول غوسيت غادي نبداو بها، صراحه ماشي اون غوسيت، غير السفوف. بعدا خليو لي في لي كومونتير واش كتقولوا السفوف ولا كتقولوا سلو، حيت كيجيني بيزار ملي كنسمع الناس كيقولوا سلو وكنقول واش انا اللي فيا الغلط كنقول السفوف ولا هما اللي كيقولوا سلو. المهم خليو لي في لي كومونتير. عندي السفوف غادي نجبدهم وغادي نخلطهم. السفوف كنت ديجا جبتهم معايا من المغرب وخليتهم مسدود عليهم عام كامل غير على ود رمضان بالضبط. المهم عندي السفوف اللي غير نطحن لهم مخلطين، ما مخلطينش بالزبده والسكر باش يبقاو ليا مده طول. المهم غادي نجبدوهم، غادي نطحنوا لهم السكر باش نصاوبوا السكر الثقيل، وغادي ندوبوا الزبده نخلطوهم. المهم خليكم معايا. ها هما السفوف ديالي، عرفتي طاسه عامره كلها سفوف، شوفوا بواطه عامره بالسفوف. المهم ها هما عندي، ما عرفتش واش كيبان لكم، المهم غادي تكون اون فوطو عن قرب. المهم غادي كيف ما شفتوا باقيين ناشفين، يعني غادي نخلطوهم بشويه ديال الزبيده والسكر. ها هما الصوف ديالنا. غادي نحتاجو السكر الثقيل، انا ما عنديش دوكو غادي نستعمل سكر سنيده، غادي نديرو فيه باش نطحنو. وغادي نحتاجو الزبده. اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نطحنو سنيده ديالنا باش تولي عندنا سكر ثقيل. انا هنا ما عنديش سكر ثقيل، كيف قلت لكم افون كنقضيو باي حاجه عندنا. صراحه ما عرفتش شحال غادي يقدني، حيت ما غاديش نخلط هاد البواطه كامله، راه تبارك الله راه عامره. غادي نخلط غير داكشي اللي غنحتاج، وغنبقى شاك فوا كيتقاد عليا نبقى نعاود نخلط. انا طون ما كيعجبنيش السفوف يكونوا حلوين بزاف، حيت ديجا فيهم اللوز وداكشي. ما نبغيوش الحلاوه تكون غالبه على المذاق ديال اللوز والنافع والجنجلان. شو صايمه خاصني نسكت. الوغ السكر الثقيل ديالنا ها هو واجد. غادي نجيب دابا زلافه، غادي ندير فيها الزبده وغادي ندوبها في الميكرووند. اهم حاجه هو موس حاده، هذا راه مهرب من المغرب. بون غندير قد هكا ديال الزبده، و ملي غنكون كنخلط عيني ميزاني، الا كان كثير راه غنزيد الصفوف. وحنا غادي او ميكرووند. الوغ ها هي الزبيده ديالنا وجدات. غادي نجيب اون بواط فين غادي نخلط. غادي نبداو بالصفوف ديالنا. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هي الصفوف ديالنا، غادي نديروهم في هذه البواطه. ما عرفتش شحال غيخصني. نديرو غير قد هكا حتى نشوفوا عبارنا. غادي نجي غادي ندير السنيده اللي طحنا ولات عندنا سكر ثقيل. ها هي كيف كتشوفوا راه ولات مطحونه مزيان. نخلطوا لي زانغريديون ناشفين. ودابا غادي نجيو نزيدو الزبده ديالنا. الا جاتني مدمه بزاف غادي نزيد الصفوف ديالي. الوغ كيف كتشوفوا جاو فازقين بزاف، جات بحال شي عجينه، يعني غادي نزيد الصفوف وكتبقى هكا عينك ميزانك باش يجيني واحد الخليط هوموجين متجانس. بغيتهم يجوني معلكين انني نقدر
فهمتوا واش بغيت نقول؟ نقرصهم ونقطعهم. عندي واحد القطعه صغيره ديال القليل تشهيت نصاوب هكا دي مورسو ديال الصفوف بحال اللي كيتباعوا. فوالا بحال هكا بغيت انا نديكوريهم. عرفتوا ريحه اللوز يا سلام. نديباراسيو هادشي اللي بقينا في الطبله. يجي بقى عندنا ان بلان دو طرافاي نقي. المهم هنا جبت الطباسيل ديالي وغادي نبدا نقطع في الصفوف ديالي ونحطو هنايا ومن بعد نديكوريهم بالشوكولا باش هكا نتشجع انني نبدا ناكل الصفوف. وهذه حتى استيو زوينه ديروها لوليداتكم لما كانوش كيعجبوهم الصفوف ولا الزميطه ولا اي حاجه اللي هي هيلثي. المهم كنقطعو بحال هكا وكنحاولوا نجبدوها سوانيوزمون. ايوا هما كيف كتشوفوا غادي يجيوني عضيدات ديال الصفوف على شكل قليب طرو مينيون. من بعد ملي غنعمرهم غنزوقوهم هكا بالشوكولا وغيجي الديكور ديالهم زوين. وهاهي عندنا طبيله مزوقه زويون. هكا كيتشجعوا الدراري الصغار انهم ياكلوا الصفوف، سورتو لا عندكم شي دراري صغار بحالي خاصهم قاصح ما كيبغوش ياكلوا داكشي اللي صحي. بون نكمل وهنا معكم. الوغ دابا ندوزو ليطاب ديال الشوكولا. هنايا في هاد الزلافه عندي كيف كتشوفوا شوكولا غادي نديرو هنايا وغادي نديرو حمام مريم بالماء سخون. الوغ غادي نخويو الماء طايب هنايا غادي نحطو الشوكولا ديالنا وغادي نبقاو نحركو حتى يذوب لينا. ومن طو غادي نزيدو معاه هنايا شويه ديال لا كريم ليكيد اللي ديجا سخناها، هي غادي تساعدنا في انه يذوب. المهم هاو كيف كتشوفوا دابا الشكلاط عندنا داب. غادي نحيدوه من لو بان ماري. غادي نجيبو الصفوف ديالنا ونقدروا نديكوريوهم بالشكلاط سوا بحال هكا سوا نغطسوه بحال هكا غير من الفوق. الوغ دابا ندوزو لاول غسيل ديال المملحات. اليوم غادي نديرو دي بريك اوطون على فاصون تونيزيان، كنزيد عليه شويه ديال اللمسه ديالي. المهم ندوزو. الوغ ندوزو لي زانغريديون. اول حاجه غادي نحتاجو طون، ثاني حاجه بيضه، ثالث حاجه فروماج طارتيني، ثالث حاجه هي كاشر محكوك، واخر حاجه بطاطا مسلوقه اللي ديجا معكناها، وبيان سور بيان سور بيان سور الورقه. الوغ دابا غادي نجيبو ان بول اللي غنخلطو فيه كاع لي زانغريديون. غنبداو اوبس البيضه ديالنا. غنبداو بالطون. الا كنتو في الدار كتار تقدروا ديروا اكثر من 2 حكاك. انا علاش درت هنا كونتيتي اللي شويه كبيره بارابور اون سول بيرسون حيت كنبغي ندير في خطره ونخليه مكونجلي ماشي نبقى اشاك فوا كنطيب. بون كنديروا الطون، كنديروا البطاطا ديالنا، غادي نجيبو كاشر ديالنا، وهنايا الفرماج اللي كان عندي قطعته دي مورسو صغار باش يجيني سهل في التخلاط. ودابا غادي نخلطو لو تو. ابخي ما خلطناهم غادي نزيدو دابا بيضه. عرفتي ماما بعدا غتشوف هاد لا فيديو غتقول تبارك الله على بنتي، الطون والبيض والفرماج فين غادا. شكون بحالي خليو لي في لي كومونتير كتبقى تعايركم ماماكم ما تخلطيش الطون مع البيض زعما الحوت اون جينيرال مع البيض وداكشي.
المهم دابا ابخي ما لاباط عندنا واجده، غادي نزيد لها غير شويه الملحه حيت راكم عارفين ديجا الطون مالح، شويه ديال الربيع باش يعطينا نسمه، وبيان سور ما كايناش اون غوسيت تونيزيان بلا الهريسه، مي بويسكو ما عنديش الهريسه غادي ندير فيها شويه ديال البيمون اي سي تو. الوغ دابا كيف ما شفتوا الخليط ديالنا واجد. هنايا دوبت شويه ديال الزبيده عندي هكا، شنو هادي المهم فهمتوني، باش غادي ندهن الورقه وغادي نحلو الورقه ديالنا. عرفتوا هاد الورقه ديال هنا راه ما زويناش بحال الورقه ديال المغرب، دايره بحال شي ورقه بابيي دوكو كنعديو صافي. ساعات حنا في المغرب عندنا شي حوايج اللي ما كنحسوا بقيمتهم حتى كنتغربوا. نبداو على بركه الله. هادشي خاصني نكون بشويه جنتو مع هاد الورقه حيت راه ترو فراجيل. المهم غادي ناخذ هاد القياس نبدا به هو الاول، وغنجيب هادي غنعاود نقسمها على النص، كنفرقهم، كناخذ وحده هكا، كندهنها بزبيده حيت ناشفه ماشي بحالنا حنا ديال المغرب ديجا فيهم ليدام، يعني سي با لا بين ندهنوهم. و كنبدا نفورمي بحال دي سيغار بهاد لاباط اللي عندي بحال هكا، وغنحطهم هنايا في الوسط. غنعاود ندير شويه ديال الزبده، اي فوالا سيغار ديالنا بالطون وبطاطا وفرomage كيجيو مانيفيك. فوالا دابا ساليت، هاي دابا الصينيه ديالنا واجده، بقى ليها غير نخشيها في الفران. الا بغيتو تقليوهم تقدروا تقليوهم، انا صراحه ما كنبغيش نكثر من داكشي ديال المقلي والزيوتات في رمضان، شي حاجه تبقى هكا خفيفه على المعده. المهم كنديرهم في الفران وسيتو. بالنسبه للبريوات ولا لي سيغار بالطون، دابا غادي ندوزو لا دوزيام غوسيت لي سي اون توري، هما لي كريب صالي. الوغ بور لي كريب صالي نبداو اول حاجه بلي كريب. الوغ في لي انغريديون غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الحليب، 2 بيضات، طحين والزيت. تقدروا ديروا الزبده مي انا ما بقاتش ليا بزاف ديال الزبده. الوغ انا علاش في هاد لي كريب ما بغيتش ندير الملحه حيت يقدروا يشيطوا ليا ونبغي ندير بهم شوكولا ولا شي حاجه يبقاو ابار، ماشي ضروري يجيو صالي. المهم ندوزو على بركه الله. الوغ غادي نبداو بالبيض. غادي نطربوه مزيان، غنزيدو عليه شويه الزيت، غير شويه ماشي بزاف. المهم غنزيدو شويه ديال الزيت، الحليب ديالنا، وغادي نبقى نزيد في الدقيق شويه بشويه، يعني ميزاني حيت ما عنديش كيف كتشوفوا داك ما عنديش الميزان، وانا اصلا ديما كطيب بعيني ميزاني. الا كنت في دارنا عندي الميزان. بون نجيبو الدقيق ديالنا، ونبقى نزيد بشويه بشويه عيني ميزاني. نطربو مزيان حيت عارفين نتوما لي كريب هاد المرات كيقدر يجيو فيك دوك الحبيبات ديال الطحين. هو اصلا الكريب كيقولك من الاحسن انك ديروه في المولينكس ديال العصير، مي انا ما عنديش كبيره، عندي غير هذه الصغيره، يعني امبوسيبل انها تكفاني. دونك غادي نطربو مزيان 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 مزيان. ولا كريب ما تنساوش راه كيجيو جاهزين، يعني عندكم تمشيو تسهاو وتقلوه.
المهم دابا الخليط ديالنا واجد، بقى لينا غير ندوزو دابا نبداو نطيبو لي كريب ديالنا وصافي. المهم كنا كنعرفو كيفاش نديرو لي كريب، مقيله دوار حتى طيب قلب بصحه وراحه. الوغ دابا ابخي ما وجدت لي كريب ديالي غادي ندوزو للعماره. عرفتو بقات لي نص ساعه على الفطور، جو سوي اون روتار سو غادي اكتيفي لا فيتيس. الوغ بوغ العماره غادي تحتاجوا لي كريب، الدجاج، وهنايا انا الخضره اللي عندي قرعه خضره محكوكه وبصله شلطه. تقدروا تزيدوا خيزو بليزيور خضيره، انا هادشي اللي عندي. بدات كتقاد عليا التقديه، خاصني ندير شي ليست ونمشي نتقدى عاوتاني. المهم نخليكم هادشي كامل غادي غير نشرملو هكا في المقله. المهم راكم عارفين شويه البزار، شويه الملحه، شويه سكينجبير واش كندير بيدي. المهم شويه الملحه، شويه البزار، شويه سكينجبير، شويه الخرقوم. انا كندير ضروري الكاري مع الدجاج، وكنزيد سكينجبير نغزه حيت كيعجبني مع الدجاج، شويه الثومه وصافي. كنعمرو بهم هادو مع الفخوماج. الوغ ها هو هنايا كيف كتشوفوا كنشرمل ديك البصله والقرعه الخضراء. قلت لكم انا مولفه كندير حتى الزيتون خضار، خيزو، مي دابا ما عنديش ديكو درت غير خضيره اللي عندي، مي سي با غراف، الكاميرا كتضربو. anyway يطيبوا وهنا معكم. سو دابا لي كريب ديالنا واجدين، لا فارس ديالنا واجده. كاين دو فاصون، سواء انكم تعمروهم وتسدوهم على شكل رغيفات مربعين وديروهم تخليهم هكاك ولا تزوقوهم فوق بالفرomage، سواء انكم ديروهم على دي فورم دو بريسك لازاني، يعني تقدروا ديروهم دي سيغار بحال هكا وديروا فوق منهم لا بيشاميل ودير لهم فرomage وتدخلوهم للفران كوم بحال شي لازان وبيان بحال شي كراطين. المهم انا عرفتي كندوير غتكونوا ملاحظه عليا ستريس حيت قرب يبدا المغرب. بغيف كناخذ وحده بحال هكا، كندير في الوسط شويه ديال لا فارس، عرفتي باقا سخونه ونورمالمون خاصني نخليها حتى تبرد، مي جي با طون. عرفتي كنحاول نضحك وانا غنبدا باغاف فوالا. انا غنسدها بحال هكا على شكل رغيفه، وغنجي غير غنحطها هنا في المول ديالي وصافي. غنزوقها غير فوق الفرomage، ما غنديرش لا بيشاميل حيت ما بقاش لي الوقت فين ندير لا بيشاميل. عرفتي جي سواف ويفي شو ومخدمه الفران البريوات، يعني vous imaginez. انا صراحه داكشي اللي كيكون معمر داكشي كنبغي نعمرو مزيان، حيت اعدى حاجه عندي ناكل شي حاجه وتجي فيها بلاصه خاويه، كنحس بحال تقولبت. بيان سور الا جاو كثار غادي نخبيهم ناكلهم غدا وبعدو، باش ما بقاش كل خطره كنطيب يوميا كنطيب. انا كوميم حكايه، واصلا عندي قرايه عن بعد، جو سوي توت سول كاينش العويل. صراحه اول رمضان ليا بعيده على والديا ما عندوش المذاق. بون انا اصلا معروف عليا زي لا كويزين، وكندير هادشي دابا غير باش نحس بديك اللعيبه ديال تلا ندير رمضان. اما سينا الصراحه بعيد على والديك ومغرب سي ديفيسيل. تقدروا حتى ديروا الفرomage الوسط الا بغيتو، انا ما درتوش حيت ما بقاش لي بزاف. يلا نديروا لهم من الفوق. انا قلت لكم شحال من حاجه تقادات ليا خاصني نتقدى. ذاتس اوكي. زيد بصيله كتعجبني البصله مشرمله. نهار غنساو اللحس. فوالا كيجيو معرفتش واش وريتكم ولا وريتكم، كيجيو بحال هكا. المهم دابا هذا هو الشكل ديالهم، حطيتهم في لاطا، درت لهم فرomage وغندخلهم في الفران غير باش يذوب شويه الفرomage وصافي، ويبقاو نيت سخان بين ما وصل الفطور. بالنسبه لي كريب اللي كيشيطوا النار ما غاديش نلوحهم، غادي ندير لهم الشوكولا ولا كونفيتور ونحطهم ابار. بالنسبه الا بغيت من بعد شي حاجه حلوه ولا. المهم نتلاقاو عند الفطور. لاف يو.
المهم هذه كانت هي الطبيله ديالنا، عرفتي جبتها قد مع المغرب. مهم تقبل الله منا ومنكم سائر الاعمال، ورمضان مبارك، يدخل عليكم صحه وسلامه باش ما تمنيتو. وخليوني نمشي نفطر راني شحفت. يلا بيزو.